أهلا متابعة ترند النجوم والمشاهير. أنا مش قنوات نقد ولا أي حاجة، بس بجد الفيديو بتاع ياسمين جاد ده زعلني جدا، وقرار الاعتزال الله أعلم إذا كده تعتذر ولا لأ. بس إن اللي اتقال عليها كلام بالباطل وكلام يمس سواء العرض أو الشرف أو نفسها بيبقى كلام يضايق، وعيطها في الفيديو نفسه بيضايق. أنا عن نفسي معرفهاش شخصيا، بس بشوف فيديوهاتها شايفاها إنسانة محترمة وما بتغلطش في حد، بتتكلم بكل احترام. في قنوات كتير يا جماعة بتبقى قنوات رتح، وقنوات بتتكلم بأسلوب بشع. يعني دي القنوات دي بجد تستاهل الواحد يحرقها، بس يمكن قناة ياسمين والكلام الغلط كمان، وهو تلفيق تهم، واللي هي تبع حد وحد مكتوب على اسمها وكمان غلط. ده ما ينفعش، لان بجد كلام عيب. وفي ابنها لما يكبر يشوف الكلام ده، انا كأم برضو بشوف ابنها لما يكبر يشوف الكلام ده يبقى غلط وحرام. انا حبيت اقول رأيي بس مش اكتر.